عزيزي المتابع، نفايات الرجال وشكش الميديا والشكش في السودان كتروا، عشان كده قلنا دايرين نجدد السلة. ركب سماعتك لأنه يا مان ده شغل بتاع شكش. ركب سماعتك عشان ما تقول نحن ما اديناك انذار. و let's go. بروفة ستار في الميديا، ما في هزار في البنية، مقدار طارق لأي زول. انا حاسس السودان ده عشان يصلح نقوم نحفر حفره كبيره، حفره كبيره دي نرمي فيها طارق بروفه. Happy Father's Day to ود القضارف، قلت دار تعمل لك حفرة كبيرة ودار تنظف السودان، دار ترميني أنا أول واحد في السلة. يا أخي كده خليني أنا. أنت أول حاجة أرمي الشكش اللي قاعدين معاك ديل، نظف نفسك أنت أول، أرمي نفسك أنت أول، حتى بعد ذاك تعال أرمينا نحن. نحن لحد الآن في الميديا دي ما فتحنا حاجة اسمها live مع شكش بتاع الميديا. والله صحيح. وما حنفتح. ارمي نفسك انت اول حتى بعد ذاك تعالينا نحن، لانه نحن انظف منك يا man. عليك الله كشف الناس دي، كشف لهم بس، عليك الله كشف للناس دي. مواهب جبر ما كان من عندي زول خلينا يكون أنتوا جيتي قلتي أدبك. أنا الإمبراطورة، أنا الإمبراطورة محمود عبد العزيز. لكن أنا كبيرة حفيظ الله، أنا كبيرة الحمد لله 13 سنة. تفتكر ده بيجيبوا لك ناس يقدموا لهم تبا لكم. يا اخي ديل المكدسين السودان والخاربين. بالمناسبه الناس ديل ما وصلوا المرحله دي برام، اللي وصلتوهم انتوا، ما في زول وصلهم تاني. كويس، انتوا اللي وصلتوهم بالتطبيل وهاي وي وي، وصلتوهم كده. كويس، هم برام كده ما وصلوا، انتوا اللي وصلتوهم. يا هبه جبره قلت لي يا عشان الجبل مالا تحت الأرض، أمشي تحت الأرض يا سكرانة، أمشي. المساطيل وكده. يا سلام بتاع ايس. انا عشان كده قلت البيت دي مالها ضعفت ووشها انجرد والشعر بقى هناي وكده اتريه بتاعت ايس. ايوه، لا لا كان كده بتنتهي، لا كان كده بتنتهي. كلامك صح، انت عارفه انا ذاته لاحظت للحاجه دي. والله صحيح. لا الحاجه باينه يعني، باينه. شفتوا الوي ذاته بقى رقيق والهناي، يعني الحاجات دي ظاهره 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 ظاهره. انت والله يا هبه جبر انت فنانه صدق. تبا لكم. يا الشطوط. احسن تخلي الايس، يعني الايس ما كويس، ودي للحلاق. يا الشطوط انت بتعرفي هسي بتتحدثي لغه عربيه كويسه كده يعني؟ اي فنانه، ما قصدي فنانه، قصدي فننا، قصدي فننا للناس اللي ما تابعين فنانه. فننا، فننا دي شنو كمان؟ فننا دي يضيفوها يا تو لغه يعني. كدي قلت شنو؟ قصدي فننا. فننا دي بحثت في جميع مواقع التواصل، في النت العميق، في النت المظلم، في النت الهنا، ما في والله. كدي قوليها تاني. فننا. برضو بحثناه في القياس، في الإجماع، في النحو، في القواعد، في البلاغة، في الحاجات دي كلها ما في. يعني نضيفها للغة العربية يعني الكلمة دي مثلا، ولا نخط الحرف ده مع الأحرف بتاعت اللغة العربية، ولا كيف؟ أنا ما فهمت يعني. هاك الكهرباء دي. يا أخي نحن والله صهين سلة النفايات بنسويها مشاهير. Happy Father's Day. أنا كبيرة الحمد لله. هبة جبرة ما كبيرة كيف؟ أنا جدي ال 15 لو قال داري يعرسك أنا بجيب بعارض. ما كبيرة كيف يعني؟ تاني أكبر من كده دار تكبر كيف يعني؟ وريني بس يا أخي. أنا عندي 32 سنة من قمت قاعد أسمع بهبة جبرة. كيف تكوني أنت ما كبيرة؟ سؤال يا أخي. الفرامل بتاعت الهوستين وقف والكومر وقف وجميع الحاجات اللي انت نبعتي معاهم ويقفوا، كيف يكون ما كبيرة؟ لا كبيرة والله. وبعدين شوفي ظاهر في وشك يعني، عين وشك ذاته بقى كيف يعني؟ معلش يعني، ما بس ما تقولي ما كبيرة. ما كبيرة كيف؟ انت يا اخي مشليلي مشليلي حبوبة التاتشر انتهت. والله صحيح. انت قاعدة تقول لي ما كبيرة كيف يا اسمي؟ لا كبيرة والله. في الحتة دي انا ما بنقدر ننكر والله. كبيرة ومجرضمه كمان، مش كبيرة ساكت. تبا لكم. المشكلة ما هنا، المشكلة في البني ادم ده المقعدك مع الجقك شنو؟ انت سؤال، المقعدك مع الجقك والشكش بتاعين الميديا شنو؟ وكمان قال دار ترمينانا في حفره. يا خلك الله بالله، قوم جيت يا قوم جيت يا اديك كده اكسر اكسر. Happy Father's Day. البلد رايك فيه شنو؟ تبا لكم حيث ما.